السلام عليكم شباب، شلونكم؟ الدنيا كلش حارة، والجولات الجاية تصير بداخل بغداد بال center، فاذا اريد اطلع من بسمايه عمار الذهب، كفو شلونك قلبي؟ الابطال لا اكو فد واحد موجودين. اي والله صارنا وين ما طالعين كلها بسبب الحر. اي والله الحر ان شاء الله عندنا. يابا المختفي، لا ان شاء الله هسه بعد شوية بدا يكسر الجو، راح ننطلق رحلات ان شاء الله. حبيبي شلون صحتك؟ فدوى قلبك يا طيب، الله يسلمك يا حبيبي، يعطيك العافية. استراحة قصيرة كمل الجدول. كابتن شلونك؟ الحمد لله على السلامة. ما ادري اذا مبينة عندكم، هاي بناية البنك المركزي من على جسر.